عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناة ليكونوميست ماروكان، وديما مكملين في السلسلة ديال الدروس ديال لا كونتابيليتي جينيرال. الدرس ديال اليوم غادي يكون هو لورغانيزاسيون كونطابل اي لي ديسبوزيسيون دو بلان كونطابل. دونك شنو هي لورغانيزاسيون كونطابل وشنو هما لي ديسبوزيسيون ديال هاد البلان كونطابل. البلان ديال الدرس ديالنا غادي يكون على شكل 3 ديال المحاور. المحور الاول هي لورغانيزاسيون كونطابل اللي غادي نشوفوا فيها شنو هما لي ديمارش ديال لورغانيزاسيون ديال الخدمه ديال الكونطابل. نشوفوا فيها لي بيس كونطابل، نشوف فيها لو جورنال جينيرال، ونشوف فيها لو غران ليفر. بالنسبه للشابيتر الثاني اللي هما لي ديسبوزيسيون ديال البلان كونطابل غادي نشوفوا لي 7 برينسيپ ديال لا كونطابيليتي جينيرال، وغادي نشوفوا فيها لو بلان دي كونت. بالنسبه للشابيتر الثالث غادي يكون على شكل ان اكزرسيس دابليكاسيون اللي غادي نخليوه في صندوق الوصف. غادي نديرو ليكزرسيس ولكن لا كوريكسيون ديالو غادي تكون في صندوق الوصف. على بركه الله نبداو الشابيتر الاول. باش نبداو غادي نشوف واحد الشيما اللي غادي تبين لينا لا ديمارش ولا لي زيتاب اللي يدوز منها ان طرافاي ديال الكونطابل، ولا لي زيتاب اللي غيتبعها لو كونطابل باش يدير الخدمه ديالو. دونك هنا في الاول غادي نشوفوا شنو هما لي بيس كونطابل ولا لي بيس جوستيفيكاتيف اللي كيتبازا عليها لو كونطابل باش يدير لونجسترومون ديالو. دونك عندنا بارمي هاد لي بيس هادو عندنا لي فاكتور، عندنا لي رولفي دو كيس، عندنا لي شيك دو سوش، وعندنا ديفير يعني منها لي زافي دو كوميرس ومنها بزاف ديال الحوايج. دونك هاد لي بيس هادو كاملين كي بريباريها لو كونطابل وكي كونترولي لا فاليديتي ديالها باش يبدا لا كونطابيليزاسيون ديالو. دونك هذه كتسمى كلها دي بيس جوستيفيكاتيف كيتبازا عليها باش يدير لونجسترومون في الجورنال اللي هو على هذا الشكل هذا كما شفنا، الجورنال جينيرال يعني لا كونطابيليزاسيون دو لوردر كرونولوجيك، يعني لي زوبيراسيون غادي يداروا كرونولوجيكمون يعني ايتاب بار ايتاب او جور لو جور. من بعد ما كيدير لونجسترومون في الجورنال ديال لوبيراسيون كيروبورتي هذوك لي زيكريتور اللي دار في هذاك الجورنال، كيروبورتيها فين؟ كيروبورتيها في الكرون ليفر. الكرون ليفر اللي غادي نشوفوا من بعد هاد شنو هو الجورنال، غادي نشوفوا شنو هو لو كرون ليفر. وهنا الكرون ليفر اوكسيدير، لو كرون ليفر اوكسيدير يعني تيكون بحال قلتي دي كونط انديفيدويل لداك الكرون ليفر. غادي نشوفوا حتى هو ونعطيو اكزومبل على هاد لو كونط انديفيدويل لما تقريبا يكون. دونك من بعد الكرون ليفر غادي نمشيو هنا نشوفوا واحد الطابلو اللي كنسميوه دوكيمون دو فيريفيكاسيون اي دو كونترول، ولا نقدروا نقولوا لا بالانس. هاد لو طابلو هذا ولا هاد الدوكيمون هذا كنريبورطيو فيه كاع لي سولد ديال داك لي كونط اللي عندنا في الكرون ليفر، باش من بعد كنديتيرمينيو من خلال هذا الطابلو هذا اللي كنسونتراليزيو فيه كاع لي كونط، يعني سوا لي كونط دو جيستيون ولا لي كونط دو سيتوياسيون، يعني ديال لاكتيف والباسيف ولا ديال البرودوي اي شارج. من بعد باش كيتحطوا قدامنا كاملين في الطابلو هذا، من بعد كيسهل علينا باش نمشيو نصوبوا لي زيتاد سونتيز بحال السي بي سي والبيلون. من بعد ما شفنا لي زيتاب ديال لا كونطابيليتي ديال لونجسترومون ديال لوبيراسيون حتى لا ديتيرميناسيون ديال لي دوكيمون دو سانتيز اللي قلنا هما السي بي سي والبيلون، غادي نشوفوا هنا شنو هما لي بيس كونطابل اللي كاينين. كما قلنا لي بيس كونطابل اللي قلنا كاينين بزاف، ولكن ليسونسيال والمهمه في هاد لي بيس كونطابل هي لا فاكتور. غادي نشوفوا شنو هي لا فونكسيون ديالها. هنا بالنسبه لا فاكتور شنو هما لي فونكسيون د لا فاكتور؟ عندنا دي فونكسيون جوريديك، دي فونكسيون كوميرسيال، دي فونكسيون كونطابل اي فونكسيون فيسكال. لي فونكسيون جوريديك يعني كتكون هي اون بروف جوريديك، يعني على الحقيقه ديال هذيك لي بريستاسيون ولا داك المارشانديز اللي باعها لو فوندور. بالنسبه لا فونكسيون كوميرسيال يعني كتعتبر هي هي كوميرسيال، يعني كتحدد لنا الديتاي والشروط ديال هاد البيع اللي كاين ما بين الفورنيسور والكليون. لا فونكسيون كونطابل سي اون بيس جوستيفيكاتيف، يعني مهمه ليطابليسمون ديال لي كونط انيول اللي قلنا اللي هما البيلون والسي بي سي وداكشي. بالنسبه لا فونكسيون فيسكال شنو كتعتبر؟ هي بحال واحد لا بيس، هي لا باز باش كنحسبوا لي زامبو للدوله. من بعد لي فونكسيون ديال لي فونكسيون ديال لا فاكتور، دونك غادي نشوفوا شنو هما لي مونسيون اوبليغاتوار اللي خصهم يكونوا في لا فاكتور، يعني شنو بالضروري خصو يكون في لا فاكتور. دونك خصو يكون لا دات والنيميرو ديال لا فاكتور، خصو يكون
لا دات ديال البيع ولا ديال هاد لا بريستاسيون سيرفيس، خصها تكون ليدونتيتي ديال هذا اللي كيبيع، ديال هذا الفوندور ولا هذا الفورنيسور. خصها تكون ليدونتيتي ديال لاشتور، يعني لادريس ديالو ديال لاشتور ولا ديال الكليون، ليدونتيتي ديالو. خص يكون النيميرو ديال البون كوموند اللي دار الكليون باش دوموندا هاد لا مارشونديز. خصو يكون النيميرو ديدونتيفيكاسيون ديال التيفيا ديال الفورنيسور بطبيعه الحال، ولا ديزينياسيون دي كونت ديال هاد البرودوي اي سيرفيس روندو، يعني لا ديزينياسيون ديال لي زارتيكل اللي باع، شنو بالضبط لي زارتيكل اللي باع الكليون السميات ديالهم بالضبط. و لو بري كاتالوج، يعني البري ديال هاد لي زارتيكل ديال لا فاكتور. ومن طبيعه الحال غادي نزيدو عليه لا تيفيا حتى هي، خصنا نبينو لوطو ديالها و لو مونطون ديالها، ومن بعد توتال اور تاكس و توتال تي تي سي، يعني خصنا نبينو التوتال اور تاكس شحال، وخصنا نبينو التوتال تي تي سي. ومن طبيعه الحال راه حنا ديجا قلنا لوطو ديال تيفيا شحال. دونك هادو هما لي مونسيون اوبليغاتوار اللي خصهم يكونوا في اي فاكتور. من بعد من بعد هاد لي مونسيون، دونك لي بييس كونطابل doivent être classées et archivées jusqu'à la date de prescription comptable, disons. دونك هاد لي بييس كونطابل تيجلسوا au sein ديال لونتربريز اقل مده هي 10 سنين، يعني من 10 سنين الفوق. دونك من بعد ما شفنا لا فاكتور لي مونسيون ديالها ولي فونكسيون ديالها، غادي نشوفوا لو جورنال جينيرال ولا تنقولوا له لو ليفر جورنال، يعني لو ليفر اللي كنديروا فيه لونجسترومون ديال لي زوبيراسيون ديال لونتربريز. بالنسبه لهنا كنبينوا واحد ليكستري، واحد المقطع من ديال من هذا الريجستر جورنال اللي كيبين لنا واحد لونجسترومون ديال واحد اوبيراسيون. دونك هو تيكون على هذا الشكل، تيكون لا بارتي الوسطانيه كنديروا فيها بعدا على اليسار تيكون فيها لي نيميرو دو كونت، يعني لي نيميرو دو كونت ديال لي كونت اللي غيكونوا ديبيتي، و لي نيميرو دو كونت اللي غادي يكونوا ديال لي كونت اللي كيتكريديتاو. هنا في الوسط تنديروا لو كونت اللي هو اديبيتي، يعني شنو هو لو كونت اللي غيديبيتا، وفي الجهه ديال اليمين كنديروا لو كونت اللي غادي يتكريديتا، ولتحت كنديروا لي بولي، يعني شنو هما لي بياس اللي خدمنا بهم والسميه ديال الفورنيسور ولا الكليون ولا. دونك هادو كيتسموا دي لي بولي، دي زانفورماسيون اللي كيبينوا لنا هاد لوبيراسيون هادي. دونك بحال دابا هنا هاد لوبيراسيون شنو درنا؟ لاشا د مارشونديز خلصناها بلا بونك. دونك هاد لاشا من عند من خديناها من عند الفورنيسور مالك، ها هي درنا فورنيسور مالك باش كنحددو سميتو، ودر لاشا دارت بلا بونك، دونك خلصنا بلا بونك. ها هي الشيك باش خلصنا درنا الريفيرونس ديالو والنيميرو ديالو. دونك في لابارتي دروات كنديرو المونطون ولا لا سوم اديبيتي، و اللي من ديالو كنديرو لا سوم اكريديتي. دونك في لابارتي غوش ديما كنديرو لا سوم ديبيتي، وفي لابارتي دروات كنديرو لا سوم اكريديتي. دونك كاع لي زوبيراسيون كنديروهم بحال هكا. وبطبيعه الحال هنايا الفوق كنديرو لا دات ديال لوبيراسيون. هذاك الشيء باش قلنا حنا كيدار لونجسترومون كرونولوجيكمون، يعني او جور لو جور، اوبيراسيون بار اوبيراسيون، يعني كل اوبيراسيون كتاخذ لا دات ديالها، وكنمشيو هكا في هذا الاوردر كرونولوجيك. ما يمكنش دابا درت اليوم لوبيراسيون وعاد نجي ندير ديال البارح، دونك خصو يمشي بتسلسل زمني. دونك هنايا لو ليفر جورنال اللي تان دوكيمون ليغال، يعني قانوني، il doit être coté et paraphré par le tribunal de première instance. دونك هذا الدوكيمون هذا اللي هو اوفيسيال و ليغال كيخصو دار يتبارافا من تريبينال، خصو يتسينيا من طرف المحكمه الابتدائيه ويتكوطا. يعني شنو هي كوطي؟ يعني كاع لي باج ديالو كيترقموا، لا باج الاولى الثانيه الثالثه، باش ما كتقطع لا ورقه لا حتى شي حاجه. دونك تيكون نيميروتي، لي باج ديالو تيكونوا نيميروتي كاملين. هنا il doit être tenu chronologiquement semblant ni altération d'aucune sorte et conservé également pendant 10 ans. donc كما قلنا هاد كيتدار لونجسترومون كرونولوجيكمون، وما يمكنش غادي نجي نخلي واحد البلاصه خاويه ونعاود ندير لونجسترومون ولا نضرب عليها ولا سميتو. دونك داكشي كيمشي نقي و بروبر، وحتى هو بحال لا فاكتور كيجلس pendant 10 ans. من بعد لو ليفر جورنال غادي نشوفوا دابا لو غران ليفر ولا تنقولوا له عاوتاني كونت شيماتيك. يعني كما شنو قلنا، من بعد ما كنديروا لونجسترومون في الجورنال كنجيو كنديتيرمينيو لي كونت، هذوك لي كونت اللي داروا في لونجسترومون في الجورنال بحال دابا لا بونك، يعني دارت بزاف ديال لي زوبيراسيون ديال لا بونك، كنجيو كنديروا هاد لو كونت اللي سو فورم دو تي، وكنحددوا وكنهزوا لي مونطون ديال لا بونك كامله باش كنديتيرمينيو السولد ديالو. كل كونت كنديروا ديتيرمينيو السولد ديالو كما قلنا.
هادوك لي كونط كاملين اللي هزينا من لو ليفر جورنال ولا من الكرون من لو ليفر جورنال ولا من الجورنال جينيرال، كنديروهم سو فورم دي كونط. هاد لي كونط كلهم كيتسماو الكرون ليفر ولا لي كونط شيماتيك. باش من بعد كنهزو غير السولد وكنديروه في لا بالونس، ومن بعد كنديرو السي بي سي كما قلنا وتنديرو البيلون. دونك لا توني دي غران ليفر اوبليغاتوار بار لو بلان كونطابل، يعني باش دير الغران ليفر اوبليغاتوارمون لو كونطابل خصو يديرو. الا بور اوبجي ديتابلي لو لين اونتر ليكريتور دوريجين فيغورون سور لو ليفر جورنال كيما قلنا اي سون افيكتاسيون كونطابل او كونت كونسيرني كيما قلنا. كنديروهم كنهزوهم من الجورنال باش نصاوبو لي زيتا دو سانتيز. Le grand livre peut être détaillé en livre auxiliaire, يعني compte nominatif des clients ou la compte nominatif des fournisseurs. كما قلنا le grand livre auxiliaire كاين لو غران ليفر جينيرال هو هذاك، ولي لو غران ليفر اوكسيليير هو بحال دابا لو كليون حنا كنديرو كونط واحد كليون هذا جينيرال، ولكن اوكسيليير نقدروا نديطايو كل كليون بسميتو بوحدو، نديرو له الكونط ديالو شيماتيك بوحدو ولا لو كونط ديالو. عاوتاني لو ميم شوز بالنسبه للفورنيسور، عندنا بزاف ديال لي فورنيسور حنايا في لا كونطابيليتي وفي الغران ليفر كنديرو غير كونط فورنيسور 4411، ولكن حنا نقدروا نديطايو دي كونط اوكسيليير لكل فورنيسور بوحدو. بالنسبة للشابتر الثاني اللي هو les dispositions du plan comptable. Le plan comptable présente le dispositif général d'application de la norme générale comptable qui repose sur 7 principes fondamentaux. Les principes fondamentaux ديال la comptabilité كاينين 7 ديال les principes. Le principe de continuité d'exploitation, ça veut dire que l'entreprise يعني elle poursuit ses activités. Le principe de permanence des méthodes, يعني l'entreprise كتصاوب les états de synthèse بغرض les mêmes règles d'évaluation et de présentation. Le principe du coût historique، يعني الفالور اللي مسجله في لا كونطابيليتي كتبقى هي ما كتغيرش، واخا كيتغير البوفوار داشا ولا لا موني ولا اي حاجه كيبقاو بلي ميم فالور ديالهم اللي باش تسجلوا في لا كونطابيليتي. بالنسبه للبرانسيب الرابع اللي هو لو برانسيب دو سبيسياليزاسيون دي سيرفيس، يعني لي شارج ولي برودوي كيبقاو متعلقين بليكزيرسيس اللي متعلقين به، ماشي بشي اكزيرسيس اخر. يعني لي شارج ولي برودوي كيبقاو اتاشي ليكزيرسيس ديالهم. بالنسبه لو برانسيب دو برودونس، يعني لي برودوي ما كيتسجلوا الا كانوا مؤكدين و سيغتان، يعني سيغتان اي ديفينيتيف. بار كونتر لي شارج كيتخادوا بعين الاعتبار واخا يكونوا غير بروبابلومون، يعني غير محتملين كناخذوهم بعين الاعتبار. دونك هذا هو لو برينسيپ دو برودونس، يعني لي برودوي ما كيتسجلوا الا كانوا ديفينيتيف، ولي شارج واخا يكونوا غير بروبابلومون كنسجلوهم. بالنسبه للبرينسيپ دو كلارتي، يعني لا كونطابيليتي كدار وكتورغانيزا كونفورميمون لي بريسكريبسيون ديال البلان كونطابل، يعني لورغانيزاسيون كدار سور لا باز ديال هاد لي بريسكريبسيون ديال البلان كونطابل، وما نخلطوش ولا نديرو لا كومبونساسيون ما بين لاكتيف والباسيف ولا لي شارج اي لي برودوي. لاكتيف الباسيف ولي كونط لي شارج ولي برودوي ما نبقاش نديرو لا كومبونساسيون ما بيناتهم. بالنسبه لو ديرني برينسيپ اللي هو البرينسيپ دامبورطونس سيغنيفيكاتيف، يعني زيتا د سينتيز كما تنقولوا هنا هي ضروري تاخذ بعين الاعتبار كاع لي زيليمون اللي عندها واحد الاهميه اللي تقدر تنفعنا في ليفالياسيون الى بريز دي ديسيزيون. دابا غادي ندوزو لو بلان دي كونط ولا لو بلان جينيرال. كما شفنا في لو كور ديال لو كونط ديال لو بلان كونطابل، الكلاسمون ديال لي كونط كيدار على هاد الشكل، كيدار بهاد الكوديفيكاسيون، وكاين 10 ديال لي كونط من 1 حتى ل9 والكونط سبيسيو. يعني كما شفنا الواحد فينانسمون بيرمانون، 2 لاكتيف سيركولون لاكتيف ايموبيليزي، 3 لاكتيف سيركولون او تريزوري، الرابع هو الباسيف سيركولون، الخمسه هو التريزوري، 6 لي شارج، 7 لي برودوي، 8 ديال الريزولتا، 9 ديال الكونطابيليتي اناليتيك والزيرو ديال لي كونط سبيسيو ولا 10. كما شفنا بالنسبه لكل كلاس كيتكون من كل كلاس كيتكون من 2 ريبريك اللي عنده 2 شيفر. بالنسبه لكل ريبريك كاين فيه لي بوست، وهاد لي بوست فيه 3 شيفر، انسي دو سويت حتى الان كونط ديفيزيونير اللي يمكن حتى هو يديطايا ويولي سو كونط ويكونوا فيه 6 ديال الشيفر ولا اكثر. هنا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل على هاد لا كوديفيكاسيون ديال لي كونط. بالنسبه لهنا لا كلاس 1 هي لا كلاس ديال الفينانسمون بيرمانونت،
11 هي لا روبريك يعني لي كابيتال بروبر. 111 بوست يعني لو بوست اللي هو الكابيتال سوسيال او بيرسونيل. بالنسبه ل 1117 اللي هو لو كونت برينسيبال كابيتال بيرسونيل، والكونت ديفيزيونير اللي هو 11175 لو كونت دو ليكسبلوطاسيون. غير اتيتر دانفورماسيون بالنسبه لهنا حد لي كونت ديفيزيونير، هادو راه تيكونوا هادو اوبليغاتوار خص يديرهم لو كونطابل لان تي اكزيجيها لو بلان كونطابل. بار كونطر هاد لي سو كونت تيكونوا ا لينيسياتيف ديال لي كونطابل، يقدر يدير اللي بغا سولون لي بوزوان ديالو. دونك هنا في هاد الطابلو هذا غادي نشوفو كيلكو لا سينيفيكاسيون دو سيغتان شيفر. يعني يعني بالنسبه لي كونت ملي كنشوفو هاد لو شيفر هذا في واحد لا بوزيسيون كيسهل علينا نعرفو هاد لو كونت هذا ديالاش، واش ديبيتي واش كريديتي واش هذا واش ديال الديبا واش ديال الكريدي. المهم كيسهل علينا ان دغيا نعرفو هاد لو كونت هذا ديالاش. وهنايا غادي نعطيو واحد ليكزومبل على هاد السينيفيكاسيون. غناخدو ليكزومبل ديال لو شيفر 4. ملي تيكون عندنا لو شيفر 4 في الدوزيام بوزيسيون ديما كنعرفوه اما تيكون الكريونس، ديما الكريونس ولا دي ديت. يعني ملي تيكون الكونت ديال لاكتيف في الدوزيام بوزيسيون الرقم ديالو هو 4 تنعرفوه دي كريونس، وملي تيكون في الدوزيام بوزيسيون بالنسبه لي كونت ديال الباسيف تنعرفوهم يكونوا دي ديت. دونك هادو غير كيلكو سينيفيكاسيون باش نتعرفوا دغيا على لي كونت ونعرفوا ديالاش. بالنسبه للشابيتر الثالث اللي قلنا هو اكزيرسيس دابليكاسيون، غادي نشوفوا هنا في هذا ليكزامبل هذا عندنا واحد لا ليست ديال لي كونت، غادي نحاولوا نخرجوا منها لا بالونس، وغادي نحاولوا نخرجوا السي بي سي كونت دو برودوي شارج، ومن طبيعه الحال غادي نديتيرمينيو البيلون. دونك لا ليست ديالنا ديال لي كونت هي هذه، فيها بزاف ديال لي كونت ديال لاكتيف والباسيف ولي شارج ولي برودوي. من خلالها غادي نديتيرمينيو هادوك لي كيستيون اللي كاينين. دونك حتى لهنا وصلنا للنهايه ديال الدرس ديالنا. نتمنى كما قلت لكم في السابق تكونوا استفدتوا معنا وتستفدتوا معنا، ونتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم، والى درس مقبل ان شاء الله.